أعلنت إدارة مولودية الجزائر فسخ عقد المدافع الدولي السابق جمال الدين بالعمري بعد موسم واحد فقط من انضمامه إلى النادي ومشاركته في عودة الفريق إلى منصة التتويج بعد غياب استمر لحوالي 14 عام. وقال النادي الجزائري في بيان له عبر منصاته الرسمية في مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وإكس: تم اليوم فسخ عقد المدافع الدولي السابق جمال الدين بالعمري، حيث توصلت إدارة نادينا مولودية الجزائر إلى اتفاق مع اللاعب لفسخ العقد الذي يربطه بالفريق بالتراضي. وأضافت: وتتقدم إدارة المولودية بشكرها لبن العمري على كل ما قدمه للفريق في موسم كان استثنائيا اختتم بنيل لقب البطولة المحترفة، وتتمنى له كل التوفيق في تجربته القادمة. وتابعت: وترقبوا هذا المساء حوارا مع اللاعب يتحدث فيه على أسباب اتخاذه هذا القرار، بالإضافة إلى تصريحات الرئيس محمد حكيم حاج رجم، والتي ستنشر عبر الصفحة الرسمية لعميد الأندية الجزائرية.